يا الله، السلام عليكم شباب. متاح ان شاء الله طيور حب rainbow بنفسجي وموف، طيور صحة ونظافة خير من الله. هاي الطيور قدامكم، طيور كلش حلوة ونظيفة. سعر ال rainbow الموف 35,000. سعر ال rainbow البنفسجي، شباب ركز على البنفسجي لأنه كان ب300. سعر ال rainbow البنفسجي الزوج 55,000. مكاني بغداد، الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخلي لكم اياه بالوصف، اضافة للرقم قنواتي، قناتي الاولى الكبيرة وقنواتي البقية الخاصة بالطيور، وهاي راح اخلي لكم اياها بالوصف. اللي يحب يشترك اتشرف بيه. هاي الطيور قدامكم، صحة ونظافة خير من الله. طيور تبزير عراقي شباب، نسيت اقول لكم، محلقات عراقي. هاي الطيور محلق، كله محلق عراقي شباب، باسم صديقي. طيور كلش حلوة. إن شاء الله موسم خير على الجميع.